اذا انا كرئيس نادي انا متعصب لجمعيتي، كرئيس نادي انا انتمي لجمعيتي، ونحب المحب للترجي يكون متعصب للترجي وينتمي للترجي. الموت بتفرقني بالترجي، الا الموت فرق بين اثنين كبير. والنادي الافريقي فزنا عليه، ما فزناش عليه احنا في الدقيقة 90 وفي الدقيقة 93 ولا ضربه جزاء، فزنا ما شاء الله اربع مرات او خمسة مرات بالاربعه. بالمناسبة راهي الترجي ماهيش البيع. بالمناسبة رانا ما نقبلوا حتى راجل سياسي يحب يجي يستعمل الترجي ولا يذكر اسم الترجي في الحملة نتاعو ولا يقول راهو انا طلبوا مني باش ناخذ الترجي وهاني قاعد نفكر. الترجي مش البيع، الترجي عندها رجالها والترجي عندها مسؤوليها والترجي عندها هيئة الحكماء نتاعها موجودة باش ما يدخل علينا حتى متطفل وما يتمش استعمال الترجي باش تدخلوا في التجاذبات السياسية وفي العراك السياسي. الترجي جمعية رياضية بحته وسوف تبقى كذلك. الترجي علاقتي معاها ما تسمحليش، لا ما تسمحليش باش نجي واحد يحاسبوه نقول له انا عملت لك. الترجي عائلتي، كبرتنا، سهرت على تربيتنا، donc.